السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. أولا جبت لكم حاجة جديدة عن الدعم. بس أنا إيش عندي؟ ما عندي، ما بجهز والله، خل أجهز نفس تشكيلتي 81. شباب الدعم هسه أراويكم شنو الشي الفقرة الحلوة بيه بالدعم. تشوفون مثل ما شفتوا طلعت باربري. شوفوا انتبهوا على الموارد 1376 و756. شوفوا انتبهوا الموارد ما يقصن، موارد يزودن وما ينقصن. بس هسه شنو هو؟ لأن التحديث الجديد هاي خرب هاي أول مرة. وأهم شي بالكلانات شباب أرجوكم تعالوا الكلاني، أهم شي بالكلانات شوفوا مثل ايش نكتب، يا حرف قص أي حرف مثل هذا الكلان، دوس له تحدي تقدر تتحارب وياه تسوي حرب. فمن انت تدوس له تحدي توصل له تقول له هل تريد القتال مع كلان ولدك يا عراق، اذا قبل نتحارب وياهم. واكو مدة بس هسه من يخلص حربنا بعد ايش قد؟ بعد نص ساعة من يخلص انا انشر لكم الفيديو ان شاء الله. شباب الدعم دعموا هم يزيد المستوى يزيده، وهم يزيد الموارد وما ينقصهن، يعطيك فلوسهن. هذا انا اشوف فاتح، اريد افتح التنين الصغير هسه قاعد اطور بيت. شوفوا شباب راح انزل هذا، صح هو ما يفيد، لكن يوم نزلت فيديو وقلت لكم ليش ما نزلته. هاي شوفوا هسه راح انزله، بس لان بيت رقم 9 عشان انزل هذا ما يفيدني، لان اجى تحديث جديد بعد ما يفيد، هو بس واحد يفيد. لان هسه طبقوا الجيش كلهم ما سويه. شباب اذا وصلوا المشاهدات 200 300 اغير القناة، اي شو انتو تردونه اي قناة اكتبوا الجو، لو تردونه بقيها. يلا الى الوداع.